كلمة بركة قول كل من سالدي في البرج رغم العراقيل ورغم اللي صار لي في الافتتاح ورغم العراقيل وكل واحد. أول حاجة نشكر خويا وعشيري وصاحبي، نشكر سلوت عبد الواحد، نشكر عبد تبو علاق ماهر وكل من وقف معايا، معز تغنيد الناس اللي يغيروا على المسرح ويحبوا المسرح. ونقول لهم شوفوا يا ناس راهو رجال المغاربه ما تنجموش توقفوه، ما تنجموا تعملوا حتى شيء، راهو ناجح والحمد لله رب العالمين، وراهو مازال باش يتواصل حتى كان انا مشيت راهو فما شكون غيري يستنى باش يوصل هذا مادام فما رجال واقفين. مره اخرى انا نستغرب كيفاش في اختتام كيما هكا ونتائج كيما هكا وجو كيما هكا ويحكي على باش ينجموا يوقفوه، راهو العجله دارت ودارت بالقوي وهذه الدوره السابعه، وهذا الفنان الحساس اللي يبكي على انجازه على تاريخ انجازه. اما راهو صحيح مش حتى حد ما ينجم يوقف المهرجان المغاربي، راهو حتى حد ما ينجم يوقف فنان، لانه يشعل شمعه كما قال العروس المطوي ونتلموا الكل ونعملوا عروض على الشمعه وما نقفوش.